استعراضات المسرحية للإخوانجي أردوغان الذي يحاول أن يظهر بمظهر صار Başar bir defa Esed kesinlikle أقولها بكل وضوح: بشار الأسد إرهابي يستخدم إرهاب الدولة. لا يمكننا القول الأسد يمكنه أن يواصل الطريق. إذا قلنا بذلك سيكون الأمر مثل ارتكاب ظلم بحق السوريين. حان الوقت لنعود أصدقاء من جديد. تركيا تلمح لعودة المياه لمجاريها مع النظام السوري، والمعارضة تتلقى آخر الضربات القاتلة. اتصالات مخابراتية، تصريحات رسمية، ولقاء عابر في بلغراد كشفت تفاصيل النوايا التركية القادمة في الملف السوري. فلا جيش وطني يمنع المصالحة، ولا معارضة تطالب بالوقوف معها، ولا حتى 4 ملايين لاجئ يمكن أن تمنع أنقرة عن أصدقائها. أردوغان قد يصلي قريبا في الجامع الأموي في دمشق، ولكن ليس كما وعد بإسقاط الأسد، بل وكتفه على كتف الأسد، والإمام من أصحاب العمائم. هل باعت تركيا الملف السوري بثمن بخس؟ وماذا ينتظر السوريين في قادم الأيام؟ كما يقول المثل: لا يوجد دخان من دون نيران. أشعل أردوغان الجدل سريعا بعدما غادر سوتشي الروسية، فهو بالطائرة أدلى بتصريحات وصفت بالمفاجئة عن وساطة روسية للتعاون مع النظام السوري لمحاربة قوات سوريا الديمقراطية شمال شرق سوريا. لتخرج صحيفة حريات المقربة من الحكومة التركية وتقول إن التنسيق جار على قدم وساق ليتم تنفيذ اتصال هاتفي بين رجب طيب أردوغان وبشار الأسد، في خطوة ستكون ضمن مجموعة من التفاهمات على حل الأزمة السورية بالكامل بالاشتراك مع الأسد. وبينما كان ملايين السوريين المقيمين في تركيا ينتظرون تصريحا ينفي ما قيل خوفا من تسليمهم للنظام السوري، خرج وزير الخارجية التركي تشاويش أوغلو ليفجر الوضع أكثر. أوغلو وفي أولى كلماته قال إن الاتصال لن يحدث، لكنه لم يتوقف عن الحديث بعد ذلك. فقد طرح الوزير التركي 3 نقاط فجرت غضب السوريين. أوغلو قال إنه التقى وزير الخارجية السوري فيصل المقداد خلال اجتماع حركة عدم الانحياز في العام الماضي بالعاصمة الصربية بلغراد، مؤكدا بأنه قد أجرى حديثا معه عن الأوضاع في سوريا. كما قال إنه من الضروري تحقيق المصالحة بين المعارضة والنظام في سوريا بطريقة ما، وأكد على ضرورة وجود إرادة قوية لمنع انقسام سوريا على حد وصفه. تصريحات أوغلو وضحت وجود تنسيق مباشر بين تركيا وسوريا في عدة مجالات، ما يؤكد التقارير التي تحدثت عن عزم أردوغان إجراء اتصال مع بشار الأسد. تزامن تصريح وزير الخارجية مع قرارات أصدرتها وزارة الداخلية التركية لم تقل ضررا على السوريين في تركيا. فقد أعلنت الداخلية التركية إيقاف منح بطاقة الحماية المؤقتة بشكل نهائي، وأن من سيصل لتركيا سيتم نقله لمخيمات خاصة. تزامن التصريحات والأحاديث وضحت أن تركيا عازمة على تعبيد الطريق للعودة بعلاقتها مع النظام السوري، الأمر الذي أجج الغضب في أوساط المعارضة السورية. ففي الشمال السوري الذي تسيطر تركيا على أجزاء واسعة منه، اندلعت احتجاجات واسعة بعد صلاة الجمعة تحت شعار لن نصالح. كما شهدت ليلة يوم الخميس مظاهرات كثيفة ضد تصريحات الوزير التركي، وأحرق عدد من المتظاهرين العلم التركي في مدينة أعزاز السورية، فيما طالب آخرون الجيش التركي بالخروج من الأراضي السورية. المعارضة السورية السياسية والعسكرية والمدعومة بشكل مباشر من تركيا التزمت الصمت في الساعات الأولى، لكنها وأمام الغضب الشعبي الكبير خرجت لتقول إنها تقف ضد المصالحة، إلا أنها في ذات الوقت لم تهاجم الموقف التركي أبدا. وحاول بعض ممثليها تبرير التصريحات التركية. الجيش الوطني المدعوم تركيا هو الآخر اكتفى ببيان خجول رفض فيه المصالحة مع النظام السوري، وأكد في ذات البيان على العلاقة مع تركيا وأنها حرة في سياستها.
الخارجية التركية وبعد أكثر من 24 ساعة من الأحداث الساخنة والجدل خرجت ببيان جديد أوضحت فيه دورها في الملف السوري، وقالت إنها تسعى لحل النزاع ضمن خارطة الطريق المنصوص عليها في قرار مجلس الأمن الدولي 2254، وأنها تسعى لإيجاد حل دائم للصراع في سوريا. بيان الخارجية التركية لم ينفي التواصل أو النوايا، وكأنه خرج يقول إن ما ستنفذه سيكون قانونيا بالكامل. لكن لماذا أججت التصريحات التركية كل ذلك الغضب في أوساط السوريين؟ تسيطر تركيا مع فصائل المعارضة المدعومة منها على مناطق واسعة شمال سوريا، والتي يقطنها أكثر من 5 مليون سوري، وأغلبهم من المطلوبين للنظام بشكل مباشر، وآخرون مهجرون من مدنهم التي سيطر عليها النظام سابقاً، بالإضافة لوجود أكثر من 3 ملايين لاجئ سوري في الأراضي التركية، والذين تطبق عليهم تركيا قانون الحماية المؤقتة التي تنص على أن اللاجئ مجبر على العودة في حال استقرت الأوضاع في بلده. يضاف لذلك أن تركيا أطلقت منذ أكثر من عام برنامج العودة الطوعية لسوريا، والذي لا تمانع فيه بعودة السوريين إلى مناطق النظام السوري، كما أقدمت على تضييق الخناق على تحركات السوريين داخل أراضيها، ما أجبر عددا كبيرا للخروج من تركيا إن كان لدولة أخرى أو العودة لسوريا. أكثر ما يتخوف منه السوريون اليوم هو حملة واسعة تستهدف عودة كل المتواجدين في الأراضي السورية إلى مناطق النظام السوري، والسماح لقواته بالدخول للمناطق التي تسيطر عليها تركيا، ما قد يؤدي لحملات اعتقال وتصفية جماعية بحق معارضي النظام. يضاف لذلك تخوف أكبر لدى المعارضة السياسية التي تخشى طردها من تركيا، خصوصا وأن تركيا سبق وأن دفعت بجماعة الإخوان المسلمين من أراضيها بعدما احتضنتهم لسنوات ورعت مصالحهم. فهل ستترك تركيا من وقف معها وقاتل معها في ليبيا وأذربيجان لمقصلة الأسد؟ وهل سيدفع الشعب السوري الثمن كما جرت العادة، أم أنها مجرد تصريحات لن تغير شيئا في الواقع؟